ولك توم الكلب ابن الكلب النعال القندرة، وينك؟ صار لي سنة ادور عليك، لابد لي حجر الكبد، مطي خايس، نب ما راضي اشوف وجهي. امشي روح للكاروك، اخمد ما تخمد، شوف الاطفال كلها نامت بس انت مبحلق عيونك، شبح جهرة وبلا شنك وجه بومة. اخمد قندرة، انا رايحة عندي كم شغلة، واذا شفتك مسوي لك فد بلوى او قايم وعايف الحليب ما شاربه انا على سلفك يا معفن يا ابو البول يا خيسي. واخي غضبتي علي يا بسيطة، هذا شو طعمه حلو. وقل لكم حليب الأطفال حلو ولكن يموت هذا. لا هاي شنو أنا بحلم لو بعلم يا هذا شبيه رجع طفي الحمد لله والشكر. هذا توم لو غير توم يا لا ما معقول. نروح نفتح له فد موسيقى التونسي. ما